إذن على بركة الله نبداو. Première question. Un rayon rouge arrive sur le prisme avec I1 égale 0 درجة. L'indice de réfraction NR كتساوي 1.618. نكالكوليو دي ديالنا. واخ عندنا I كتساوي 0. إذن R كتساوي 0. إذن R بريم تتساوي A. بحيث عندنا A كتساوي R بلس R بريم. هذه ديما تعرفها. أبري عندنا D كتساوي I بلس I بريم موان A. حتى هادي خصك تكون ديما حافظها. هادي سمحوا لنا. داكور. موراها عندنا مهما I كتساوي 0 إذن D كتساوي I بريم موان A. إذن وعندنا واحد سينوس، واحد لا ريلاسيون سينوس I بريم كتساوي N سينوس R بريم. إذن كتساوي N سينوس A. إذن I بريم كتساوي سينوس موان 1 ديال N سينوس و شحال هي عندنا هي 30. داكور. إذن I بريم كتساوي سينوس موان 1 ديال، إلا حسبنا هذه N عندنا هي 1.618 تخرج لك 0.81. إذن تنخرجو هذه تلقاوها سينوس موان 1 ديالها تساوي تقريبا 24 درجة. إذن لا ريبونس هي B. ندوزو الكيسيون الثالثة. الثانية. On considère un rayon qui n'est pas rouge et d'indice NX. Dans le cas I1 كتساوي I2 on a la déviation D كتساوي 20.56. واخ غادي ندوزو عندنا I1 تساوي I2 إذن R كتساوي R بريم كتساوي A على 2. وفي هذا الكا هذا ديما عندنا لا ديفياسيون اي مينيمال. داكور. لا ديفياسيون اي مينيمال. إذن دي كتساوي دي مين كتساوي 2 I ناقص A دابري لا ريلاسيون اللي ورينا في الكيسيون الأولى. إذن I كتساوي دي مين زائد A على 2. وعندنا N سينوس R كيساوي سينوس I. إذن N كيساوي سينوس ديال دي زائد A على 2 على سينوس ديال R، و R هي A على 2. بقى علينا نحسبو N كتساوي سينوس ديال 25.28 على سينوس ديال 15. كتخرج لك تقريبا N تتخرج لك ما بين 1.5 و 1.7. إذن تنشوفو اللي قريبة شنو هي تنختارو B. تنختارو D.
موراها كيسيون الثالثة calculer l'intensité du courant. قالك حنا راحنا في الريجيم بيرمانون. إذن معروفة حنا ديما خاصك تعرفها في الريجيم بيرمانون ديما عندك واحد اللعيبات الفولت متر بحال لا تقول إيغال سيركوي اوفير، وعندك لامبير متر تكون بحال إيغال ان فيل، بحال ما كاينش. هادو تعقل عليهم، هادو مهمين. هادشي كله في الريجيم بيرمانون. اذن حنا هنايا شنو عندنا الريجيم بيرمانون. اذن الا لاحظتوا هنايا في السيركوي ديالنا الفولتمتر قلنا سيركوي اوفر، يعني محلول هذاك، يعني ما دايرش كاع الكورون تما. تيبقى لنا الكورون هي ولامبيرمتر بحال ان فيل. يعني الكورون هنايا شنو هو؟ اي كيساوي اي ان اللي جاي من الريزيستانس التحتانيه زائد اي جوج اللي جاي من الريزيستانس الفوقانيه. وشحال كلهم كل واحد تساوي اي راه معروفه هي او سور ار زائد عاوتاني اي جوج هي او سور ار. وبما ان عندنا لي ميم فالور اذن جوج في 10 على واحد تساوي 20 امبير. اذا غادي نختاروا كيسيون لا ريبونس ا. موراها عندنا لا ديفيرونس دو بوتونسييل في سي ناقص في دي. اذا عندنا في ا كتساوي في بي 1 في بي تساوي في بي 2 وعندنا عاوتاني في بي 1 راه هي في بي 2. اذا في ا كتساوي في بي. اذا لو كورون تما اي بريم تساوي زيرو. اذا في سي كيساوي في بي 1 اي في دي كيساوي في ان 1. إذن في سي موان في دي كيساوي في بي 1 موان في ان 1 كيساوي 10 فولت. إذن غنختارو الجواب بي. هنايا عندنا واحد السيركوي، واحد الانتربتور من الواحد للجوج. قالك في الاول كالكولي لا بيريود بروبر تي زيرو. تي زيرو معروفة عاوتاني هادي هي جوج بي غاسين ديال ال سي. هادي ديما تكون حافظها. تي زيرو هي دو بي لا راسين ديال ال سي معروف. غادي نجيو نحسبو ديريكتومون دو بي لا راسين ديال ال سي راه معاطينها لنا 10 أس ناقص 3 في 20 في 10 أس ناقص 6. حداو لي زونيتي. جوج بي هي لا راسين جوج 10 أس ناقص 4 تتساوي 9 10 أس ناقص 4. إذن تنختارو الأو. دوزو كيسيون لي موراها.
كالكول ديال UL كتساوي أس ال ماكس كوسينوس دو بي تي زيرو تي بلس في كتساوي أو كوسينوس دو بي تي زيرو تي. ديريكتومون تتعوض تتلقى هي 5، إذن هي بي. كيستيون 7 قالك هنايا نحسبو لينيرجي ميكانيك كتساوي لينيرجي سينيتيك بلس لينيرجي بوتونسييل. هادي ديما تتخدم ديما في الماكس عندنا كتساوي 1/2 ك ديكيليبر إكس ماكس أو كاري. تنعوضو تتخرج لنا 25 10 أس ناقص 3 جول. كيسيون 8 لا فيتيس VL هي V ماكس كتساوي أوميغا 0 في إكس ماكس كتساوي لا راسين ديال كا او سور ام. لا ديستونس إكس ماكس قالك كتساوي أ. تنعوضو تتخرج لنا 0.7 متر بار سكوند، إذن هي الأو. مورا عاوتاني قالك لا بيريود تي زيرو معروفة هي 2 بي لا راسين ديال ام سور كا او. هادو الشي خاصك تكون حافظو نيشان تحطو. كتعوض تتلقاها 1.4 بي 10 موان 5 تقريبا تتخرج لك، إذن هي سي. ابري تدوز كيسيون بعد منها كيسيون 21. عندنا on dispose d'une solution de chlorure de barium de concentration C 0.1. On prélève 30 cm3 de la solution et on lui rajoute 70 cm3. La concentration molaire ديال BA2+ ou Cl-. عندنا Cl- كتساوي 2 ديال BA2+. بحيث عندنا BA2+ كتمشي ديما مع 2 Cl-. إذن Cl- كتعطينا هي 2 سي في على في توتال تساوي 2 0.1 في 30 على في توتال هي 100 تتخرج لك 6 في 10 أس ناقص 2. إذن هي C. On prélève une solution aqueuse d'acide éthanoïque en dissolvant 10 أس ناقص 3 mol de cet acide dans un liquide litre d'eau, sachant que dans les conditions de l'expérience, seulement 12% s'ionisent. Le pH de la solution est عندك معروفة حطو كتساوي H3O+ على لا كونسونطراسيون. إذ H3O+ كيساوي سي في طو كيساوي 10 أس ناقص 3 في 1.2 في 10 أس ناقص 1 تتساوي 1.2 10 أس ناقص 4. إذن pH ديالنا هو موان لوغ ديال H3O+. مهم هادي كتطبقها على لا فالور اللي خرجت لك ديال H3O+، تخرج لك 4 ناقص لوغ ديال 1.2
فاصلة جوج. إذن تخرج لك صغر من 4. شنو هي إذن؟ هي البي 3.9. مورا قالك البي اش دون سوليسيون دامونياك دو كونسونطراسيون 10 أس ناقص 3. عطاونا هما كاب بي ومعروفة كاب بي كونستون د البازيتي هي ان اش 4 بلس اش او موان على ان اش 3. معروفة هادي. وعندنا كاب بي هي اش او موان او كاري على سي بي ناقص اش او موان. وهادي تقريبا راه هي اش او موان او كاري على سي بي. إذن اش او موان كتساوي لا راسين ديال كا بي في سي بي. إذن البي اش هو بي كا او بلس لوغ ديال اش او موان. معروفة هذه. كتساوي 14 زائد 1 على جوج لوغ 1.8 زائد لوغ 10 أس ناقص 4. إذا البي اش نيشان غادي يخرج لك قل من 10 زائد 1 على جوج لوغ ديال جوج هو أصغر إذا من 10.15. إذا شنو هو تيخرج لك؟ هو تقريبا هو الأ. دوزو كيستيون اللي من بعد. dans un verre 100 سنتيمتر كوب d'une solution d'acide éthanoïque, on lui rajoute هذا et on remarque que le pH avec l'addition de soude était 3.4 ولا 4.7. نحسبوا لا كونسونطراسيون. عندنا الأ موان ديال لاسيد كتساوي ان فينال ديال الأ موان على في أ ناقص في بي كتساوي 0.5 في 1 على 100 زائد 0.5 كتساوي 0.5 على 100. إذن هي 5 في 10 أس ناقص 3 هي سي. موراها كيسيون 7. On dispose d'une solution C1 d'hydroxyde de sodium de concentration C1 5 في 10 أس ناقص 3 et une solution S2 C2 هي 10 أس ناقص 3. on mélange V1 و V2. le pH بغينا ال pH نحسبوه. عندنا الشريف. إذن H O موان شحال هو C1 V1 زائد C2 V2 على V1 زائد V2. كنديرو لابليكاسيون نوميريك. 5 في 10 أس ناقص 3 في 10 زائد 10 أس ناقص 3 في 50 على 60 كتساوي 10 أس ناقص 2 على 6. إذا ال pH ديالنا كيساوي 4 ناقص 14 ناقص 2 ناقص لوغ ديال 6 تيساوي 11.2. إذن هي الأو. كيسيون اللي من بعد قالك عند الجلوكوز عندنا لا رياكسيون محطوطة. عندنا ان سور لا ماس مولير كتساوي
لا ماس سور لا ماس مولير. إذن لا ماس كتساوي لا ماس سور لا ماس مولير فوا لا ماس د غلوكوز. داكور. كتعوض 0.025 في 180 على 143. هادشي كله عاطينو لنا في المعطيات. تساوي 4.5 على 1.43. إذن هي سي.